خويا هذاك ال plan ديال الدار الصخيرات وهذيك بعدا في الكاميرا، صراحة فرحت حيت اول مرة غادي تشد شي حاجة فهمتيني paranormal في كاميرا، حيت ديك الدار بالضبط اللي كنت ساكن فيها راه ماشي المرة الاولى، ماشي المرة الثانيه، ماشي المرة الثالثه. نط للطواليت تيجي بنادم تيشدني من قرفاتي. عبد المجيد. وقاصني شي حاجة في شعري يا القلاوي، والله حتى شي واحد حط يديه عليا برب في شعري. علاش الدراري تجريو بحال هكا؟ علاش ما فهمتش؟ علاش الدراري ما فهمتش؟ حرام عليك اصاحبي، بتخلعني. اجاب الله سمعت هادشي الجنون، هادشي تيبان ليا عادي. شوف شعرون ساجي. والله vrai هنا what the fuck. بسم الله الرحمن، ها هي هنا واحد الشعرة ناري. شو الدراري ركزوا هنا، ركزوا هنا، ركزوا هنا. ها هي هنا، ها هي هنا. واحد الشعرة بات لك هنا تنتفات. ها هي والله الدراري الا شي واحد قرصو هنا بالله راه هي واحد الشعرة شفتوها كيناط، وما يمكنش اصاحبي. واش رويتو ليها شفتوها؟ what the fuck الدراري. غنمشي نقرع دابا عشيري انايا. خويا احمد فين؟ تحياتي. الله يحفظك. وبصح هذاك الشيء ديك اللعبة حسيتيه بشي حاجة غنتفاتك. هذا قبل ما ندخلوا لذاك الموضوع خويا ما تحتاجش تبقى تشرح لعباد الله فهمتيني، كل واحد النية ديالو، النية ديالك فهمتيني راه باينة كي دايرة فهمتيني، اللي بغا يقول يقول. الله يحفظك اخا اوت، اللي دار شي فهمتيني زوينة ولا خايبة بنادم يهضر فهمتيني، واش راك عارف. لا خويا هذاك ال plan ديال الدار الصخيرات وهذيك بعدا في الكاميرا، صراحة فرحت حيت اول مرة غادي تشد شي حاجة فهمتيني paranormal في كاميرا، حيت ديك الدار بالضبط اللي كنت ساكن فيها راه ماشي المرة الاولى، ماشي المرة الثانية، ماشي المرة الثالثة. ومؤخرا في ميريكان هنايا طرا لي واحد ال plan هو paranormal. هاد اللعيبات هادو ديال paranormal تيطراو ليا بزاف، وكانوا تيطراو ليا في الصخيرات بالضبط بزاف. غير هو في الصخيرات في ديك الدار اللي كنت فيها ماشي غير انا بوحدي اللي كانوا تيطراو ليا، كان الوالد الله يرحمه وكانت بنت اختي حتى هي الله يرحمه. واش كان تيطرا ليه شي هذيك بعدا ديال الشعر؟ حيت انا عارف اللعيبة ديال ال électricité هذيك راه نتفع ماشي électricité هذيك. لا لا تتبان، لا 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 شوف باش انا نعاودها bro، تتبان. شوف اقسم بالله تتبان نتفه. لا راه نتفه هذيك. زيد فهمتيني à part هذيك. لا انا زدت او ما الدراري غادي يشوفوها نتفه 100%. شعرك هكا تيبان تيتهز حيت ال électricité ما غاديش يتحرك بشوية. شوف الدراري هنايا ركزوا على هاد المنطقة هادي. ها هي شوف فين كاينه السوري. لا طلعات عشيري هكا تتبان لك طلعات، وتا انت درتي واحد الحركة بحال هكا وباز ليك اخويا. كنتي عايش في هاد الدار هكا اخويا، ما يمكنش اصاحبي. انا طرا ليا نحزق في حالاش. الو خويا اسمع لي راه مع في الخدمة. قلت لك اخويا راه ماشي اول مرة هذيك، راه واحد المرة بالليل نط للطواليت في هذيك الدار بالضبط، نط للطواليت تيجي بنادم تيشدني من قرفاتي، دخلت حاشاك نبول تنتشد من القرفاده ديالي، ما كاين حتى واحد بوحدي اللي كاين. الوالد كان تيكون مريح فهمتيني، الطاقية تتحيد ليه الطاقية من راسو تطيح. بنت اختي واحد المرة صيفطات ليا audio تما كاينه بوحدها، الباب مسدود، تسمع في ال audio وتسمع الدقان، تسمع بحال هكا في ال audio وتتغوت، وانا كاينه في الدار اللي تحت منها ما كاين حتى حاجة. اخويا بزاف هذا الشيء هذا ما نقدرش. ناري انا مجنوب نمشي ندوش دابا. انا نزيدك واحد القضية، كاين واحد الدري تقدر تعرفو، عرفتي مول ريستو عرفتو كان تيلعب مع بيناس، تيلعب فورتنايت. مراكشي، هو مراكشي صعب الراي. اييه. مور ال resto كان جا هو والدراري، كانوا جاو باتوا معايا في الدار تما نيت. تخيل معايا نعس في الصالون مني فاق. يا تسمع ال climatiseur راه بيهرب ليا. بلاتي. واش انا ما عنديش micro-ondes اصاحبي؟ تسمع climatiseur. لا، عندي هذيك، عندي كنت تسمع اخويا الصوت ديال خلعتيني اودي، والله الا خلعتيني، كنت بنحزق في حالاتي، بنخلي هاد ال setup وال stream مشعول وبنحزق. سمعتي واحد بيب؟ صاحبي واش هذا ال climatiseur شعلت نقول اوه. لا، عندي في الخدمه. اليوم انا حالفين يخريوها فيا، زيد. قلت لك جاو عندي الدراري وهذاك مول ال resto نعس هذه راه البوربو راه عاقل عليها، راه عارفه. جا نعس في الاخر في الصاله، فاق لقى راسو في واحد البيت. عرفتي دابا في كل دار مغربي تدير واحد البيت تحط فيه داكشي اللي ما تحتاجوش. كاين هذاك البيت، كاينه واحد الخويه على الحيط لداخل، باش توصل ليها خاصك تجر داك الزمر كامل تحيدو باش تدخل لتما. واحد الحفرة فهمتيني ما بين الحيط وما بين داكشي اللي محطوط تما، ولقى راسو مخشي وسط ديك الحفرة تما في الصباح فاش فاق. What the fuck، ما حش هو بوالو بالليل؟ واخونا نعس في الصاله حدا الدراري. What the fuck، الهربه صاحبي، هادشي اللي تعاود ليا ما يمكنش اصاحبي. ها هو بوربو تيكتب ليا بصح. لا، هادشي اصاحبي راه شي الدراري كاملين اللي كانوا شحال هادي وكانوا تيجيو عندي للدار كاملين عارفين باللي الدار هذيك اللي كنت ساكن فيها مسكونة ماشي normal. هربا صاحبي، هادشي تيخلع بالرجوله والله. يا خويا ما فهمتش اخويا، ما هما راه كاينين الجنون بالرجوله. خو الشي اخي صافي، راه كاين شي وحدين تيقول لك كذوب. الشي اخي ديالي الله يرزيني في صحتي الا كنت تنكذب اخي ديالي. اي حاجة فهمتيني طرات في هذيك الدار بالضبط، هذيك الدار بالضبط، واي وحده اي حاجة طرات فهمتيني اللي عاوتاني لك دابا، اقسم بالرب العلي العظيم الا طرات. قال لك واحد جيت تكذب يا راك حمق. علاش اخويا الكراندي سينسي ما كاينين ظواهر خارقة تيطراو، راه معنا الجنون. لا، راه كاينين الجنون اصاحبي، راه مذكورين في القران. مذكورين في القران، الانس والجن تيعيشوا معنا اصاحبي. علاش تضحك انت؟ ملحد ولد الحرام، علاش تضحك؟ راه بصح كاينين الجنون، بصح، وكاينين وحدين فيهم مسلمين تيصليو، وكاين وحدين كفار بحالنا، حتى هما فيهم المسلمين والكفار. راه بصح ما كنت تضحكوا. راه vrai. تتصحابوا واش تنضحك دابا انايا؟ راه كاينين الجنون اصاحبي، هما تيشوفونا ولكن حنا ما تنشوفوهمش. حيد علاش شفتيهم عقلك ما يتقبلش داك الشيء، حيد هما في شكل كيفاش بحالنا كفار بحالنا، كاين فينا الكافر وكاين فينا اللي مسلم، كاين المسلمين وكاين الكفار. What the fuck، على البشر كله مسلم، كاين اللي كافر ملاحده تيامنوش بالدين، ما تيامنوش بانه كاين الكتب ديال الرسل، ما كاين، فهمتيني؟ كاين اللي مريض وكاين انت هما اللي مسلم، تتلقاه جن مسلم تيصلي ما تياديش بنادم.